ستوب يا جماعه، وحش قوي قوي يا ده زفت يا جماعه. انا شغال مع اخواني سايبه كده. يا استاذ عبد الرحمن ارجوك ارجوك، حضرتك محور الاحداث، يعني عايزين ايقاع شويه، ايقاع. وانت يا ولاء مش ممكن مش ممكن. ايقاعك كويس بس مفيش احساس. ودينا بعد ما قلت خلاص ربنا فتح عليها ومسكت شخصيه راحت النهارده، راحت الشخصيه. وسيادتك لا حاسه شخصيه ولا فاهمه حاجه ولا دارسه الموضوع، وبس جايه لي متاخره. مش ممكن. انا مش عايزه اشتغل في المسرحيه دي. مش بمزاجك يا استاذه، اتفضلي هتشتغلي ورجلك فوق رقبتك. انا المخرج هنا واقول البروفه تنتهي امتى او ما تنتهيش. ستاره